في لا فيديو اللي فاتت قلنا حبينا لي شون تاعنا يولوا en français parce que راهم en anglais. Alors je ferme كاع لي باج. Donc هذه سي normalement dans quel dossier? La config تاع السيت. Donc نروح app. هنا ديجا عندي لو نون تاع لابليكاسيون تاعي، عندي برودكسيون، عندي ديبلوب ترو فولس، عندنا واش عندنا ثاني، عندنا هذا لوكال. هنا اللي لازم ندير شنو اون فرونسي، وهنا ندير اون فرونسي. الوغ كي ندير هنا كلش اون فرونسي، شوفوا المشكل وين راه. واش كتب لي هنا؟ فاليديشن ريكوايرد. فاليديشن ريكوايرد سيتادير ما عقلش لا لونغ، جو دوا لا تيليشارجي. الوغ طابيو جوست لارافيل لونغ، طلعوا هدايا لارافيل تيري لونغ. كاين شحال من لونغ؟ 69 لونغ. الوغ تيليشارجي كلش داونلود، نفتح لو باكي تاعي، نروح للسورس، فوالا سورس. دوك نحوس اف ار مع ار نكوبييهم. وين نروح البيس، نروح للدوسي تاعنا وين راني انستالي، وين نروح ريسورس. هنا اللي نلقى لي دوسي دو لونغ هامليك. بار ديفو واش عندي؟ جوست اونغلي، نكوني معاه فرونسي. اي فوالا. دونك نعاود نجي لهنا، sauvegarder يخرجوا لي لي ميساج en français en quelques clics. كاين في لا فيديو صح. alors هاد لي شون دونك هادوما شون اوبليغاتوار. لو شون published at، شوفوا مليح published at، يعني حبيت نون دات دو بوبليكاسيون، ميم هذا ترادويزا en fait نون بودي ميم بودي ترادويزا. دونك هادو وين نلقاهم هنا ريسورس، فوالا لي نون تاعها في لا باز دون. نروح لونغ اف ار. دونك مقبله واش غافي شالي ايرور اذا شفيتو validation point required. دونك هنايا يدخل لا لونغ، كاين فيشي اسمه validation، واش كاين قدام ومن بعد required هايلك required. لو شون ايت اوبليغاتوار. هنا اللي نقدر نموديفي لي ميساج ديالي. فوالا ensuite هادو سي لي ميساج دو فاليداسيون كاع هادو كاع. ensuite à la fin واش عندي لي زاتريبيو. باغ اكزومبل انا هنا شوفوا مليح، هنا لو شون نون. كيفاش دار لا تراديكسيون من نيم للنو؟ تو سامبلومون باسكو انا في لي زاتريبيو عندي هنا نيم يولي نو. دونك لازم واش نزيد معاه بودي. الور بودي سميه باغ اكزومبل كونتوني، وعندك published at le champ published at date publication. alors نعاودو كنبعث الفورميلار et voilà. Le champ contenu est obligatoire, date publication est obligatoire. صح en anglais قاعد بودي. Oui, en anglais بقى بودي. في l'anglais واش ندير؟ سي تري سامبل، نعاود نجي لهنا تاع l'anglais validation، هبط لتحت كامل attribute كيف باسكو اون انجلي ديجا كاتبهم بودي بقى بودي. اذا حبيت نعاود نسميه سي تري سامبل، بودي باغ اكزومبل نسميه كونتنت. Non, c'est pas méchant. C'est rien. C'est pas méchant. نحب باغ اكزومبل لابليكاسيون تاعي نرجعها بالعربيه، سوفي جوست في افان ندير ار اي فوالا تولي لي ميساج بالعربيه. الاسم مطلوب، بودي مطلوب، بوبليشد اد مطلوب. دونك بودي لازم ندير له تراديكسيون، بوبليشد اد تراديكسيون. هذا ما هاكا عرفتو كومون فير لا تراديكسيون في لارافيل. جوست حبيت نزيد لكم ان تريك. دونك هذه تاع تراديكسيون سي لوكا شفتو لوكاليزيشن. دونك هنايا هذا لو شابيت اللي يحكي لكم كاع يعطيك تو سكي وين يتحطوا، كيفاش تيتيليزيو السيت ميتيلونغ في هذا لو شابيت. سي كلار سي بون.